شوفوا شوفوا اليوم وين. يعني اجي على المنصور ولازم direct موسم تخفيض، واكيد اداك هاي للمرة الثانية راح اصور لكم التفاصيل اللي موجودة جوا. مسوين اول شي عروض، القطع كلها جديدة، والجينزات اللي اكثر جينزاتي دا البسها هي دا تكون من اداك اللي قاعد تسالوني عليها اللي half، فقطعهم حلوه. تعالوا ندخل انا وياكم جوا ومن بعدها اشوف لكم الشغلات الحلوة ويا موسم التخفيض. طبعا اداك عنده جينزات رهيبة وعجيبه وتجنن، القطعة كلش كلش مميزه. اللي يحبون الجينزات ال half البين براندات هذني الشانيل وهاي الاشياء الشغلات الحلوة تلقوها هنا. واكو قطع وملابس سهره، اكو قمصان حلوة تلبسها المحجبه والمو محجبة، واكو بعد عنده تراكات okay وملابس ال half والقطع الرسمي وكل شيء موجود. فتابعوا السناب مالتي ولا تسوون skip سريع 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 حتى ما تفوتكم ولا لقطة. خلي أبلش لكم من هنا. شايفين أول ما بديت هنا، تعالوا أشوف لكم هاي اللبسة. مثلا هذا البنطلون، شوفوا لونه. واهم نقطة انه احنا مسوين تخفيض ولا ما مسوين؟ مسوين أكيد. مسوين على كل القطع. قطع quality قوي. حلو. وموديل كلش مختلف. يلا تعالوا اشوف لكم بعد هذا البنطلون الثاني بغير لون وبغير نقشة و brand يجنن. بنات، هذا اللي يقرا حلو، قماشته يجنن بعد بارد. تدرون أنا كلش نحسب اختياراتي وبالأخص البناطير عندي، فأني أرشح أداك بالبناطير، يعني من الأسماء القوية، اختياراتهم كلش حلوة. باعوا لي هذا شقد غريب ويجنن، بس غريب. باعوا half، تلبسوا ويا تيشيرت، ممكن ويا قميص، حسب انتو ذوقكم. وين؟ هنا عند اداك. يعني بهذا الاسبوع كله احنا يعني سوينا التخفيض، فانه انا اريدكم تلحقون على التخفيض حتى شنو تحصلون الاسعار، ولا هو اسعاره كلش حلوة ومميزة بس. شرط القطعة ماستر يعني. شوفوا. هاي تفاصيل الوكالة كلها موجودة. يلا قطعة أحلى من الثانية. باعوا لي هذا الجينز بعد اللون مالته يجنن، وباعوا من النقشة جوا من جوا مال البنطلون. هاي أول ما تدخلون من الباب direct تلقوهم هنا موجودين. وهنا طبعا قطع مثل ما تشوفوها اللي هي تجي شورت مالتها وال top كامل بكل الألوان. شوفوا لي هذا الأبيض مثلا، شوفوا هذا الأسود، بعد القطع كاملات. طبعا أنا كل ما أجي على أداك بسم الله ما شاء الله ألقي دائما القطع خلصانة، فتلقون يعني مثلا إذا جايب من هذا خلينا نقول 10 أجي ألقيه باقي بس من عنده 2. يعني باعوا البناطيل مستمرة. شوفوا لي هذا شقد حلو، لا صدق يجنن. وهذا اللون الثاني مالته. باعوا لي هذا اللون الثاني، مو أقول لكم كلش قوي بالجينزات، يعني كل القطع حلوة بس أنا عندي الجينزات يجننون عنده. شوفوا لي هذا الأفسلوراين، وهذا بعد غير لون، حلوين حلوين، شيء أحلى من شيء للأمانة. تعالوا أشوف لكم هنا، ركزوا لي على هذا ال top الكامل. الله ايش قد حلو، باللون الزيتوني وياه يجنن، حلو ناعم، أنا يقول عليه مشكنم. شوفوا لي هذا الأبيض، هذا هم كامل، top كامل. هذا يجي لونين. لونين، أسود وأبيض وأحمر وأبيض. باعوا بنات 3 قطع هذا صح؟ إيه 3 قطع. هذا الترند. أها حلو هذا النص. طبعا أنا عندي إياه الردن من عنده، لونه سمائي عندي وأبيض، فشوفوا ايش قد حلو، بي أسود وجوزي ولون الأبيض، هذا غير شكل، وسمائي هذا بغير موديل. شوفوا تراك كامل وبارد بنفس الوقت، 3 ألوان بي بنات، سمائي وأحمر يمكن بعد، لا عفوا سمائي وأبيض وأسود، هذا غير موديل. هذا الألوان هسه. باعوا شقد حلو، هذا منه أصفر، وشنو بعد الألوان؟ ولون الماروني. والكوتي اللي مصور حلو. باللعابة موجود هم من نفس هذا باللعابة.